بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة. الحقيقة والله وحشتوني جدا جدا يعني. وأنا الحقيقة ما وحشنيش عنكم الأشياء اللي أول الحقيقة كان في ظروف خاصة منعتني الحقيقة إن أنا أرجع أعمل فيديوهات زي ما أنا كنت وعدكم في رمضان. لكن ربنا يسهل إن شاء الله الفترة الجاية نرجع نعمل فيديوهات كويسة إن شاء الله. وأنا بشكر كل واحد الحقيقة سأل عني، بشكر الناس اللي بعتت لي كومنتات تشجيع على الصفحة أو على اليوتيوب، والناس حتى المرضى اللي بيجوا لي العيادة بيقولوا لي والله يا دكتور محمد احنا بنستفيد جدا من الفيديوهات دي. الحقيقة والله بيسعدوني جدا جدا جدا. هي في الحلقة دي هنتكلم على موضوع مهم قوي، وهو نقص الحديد. هنتعرف في الحلقة دي ايه أعراض نقص الحديد، ونعرف ايه هي العلامات اللي في جسمك اللي بتقول لك ان انت عندك نقص حديد، ونعرف المضاعفات بتاعت نقص الحديد، ونعرف ايه اسباب نقص الحديد، ونشخصه ازاي ونعالجه ازاي. كل ده هنقوله ولكن بعد الفاصل. قبل ما نتكلم على كل ده لازم نعرف ايه وظائف الحديد في الجسم. هي الحديد مهمة قوي عشان المخ، القدرات العقلية بتاعتنا، التركيز والذاكرة. مهم قوي كمان للعضلات وقوتها. مهم قوي لجهاز المناعة وحمايتك من الميكروبات. مهم جدا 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 ان هو بيخش في تركيب الهيموجلوبين. ايه الهيموجلوبين ده؟ ده اللي بيقوم بنقل الاكسجين من الرئتين الى كل خلية من خلايا الجسم. طيب نقول بقى ايه اعراض نقص الحديد. اول حاجة انيميا. انيميا نقص الحديد. ايه اعراض الانيميا؟ صداع، ارهاق مستمر، لو عملت اي مجهود يجيلك كرشة نفس، عدم الاتزان والدوخة، فقدان الشهية للاكل، فقدان الرغبة الجنسية، فقدان القدرة على التركيز، وفقدان الذاكرة. ودي الحقيقة مهمة قوي في اطفالنا في المدارس. يجي الطفل نمر وحشة جدا وانت متخيل ان الولد مقصر وهو يطلع في الاخر عنده انيميا نقص حديد، هي اللي مخلياه ذاكرته وحشه وتركيزه مع المدرس وحش في الفصل، ويبقى هو ده السبب. في حاجتين بقى غراب جدا بيعملهم نقص الحديد. اول حاجه اسمها البايكا، ودي غريبه جدا، ان انت تلاقي الشخص عنده شهيه انه ياكل حاجات غريبه زي ايه؟ زي التلج، زي الورق، زي الطلاء، الحوائط. تاني حاجه يبقى عنده حاجه اسمها ريستلس ليج سندروم. دي حاجه غريبه جدا، ان هو طول ما هو قاعد عنده رغبه ملحه مش قادر يقاومها، ان هو عايز يحرك رجليه، وعنده قلق وتوتر لدرجه بتخليه حتى مش قادر ينام. طيب ايه هي العلامات اللي في جسمك لما تشوفها تعرف ان انت عندك نقص حديد؟ اول حاجه شحوب الوجه. تاني حاجه بروده الاطراف. تالت حاجه يعني احنا نلاقي الشعر بيتقصف، الضوافر بتتقصف، سطح الضوافر بيبقى مستوي او بقى مقعر، بقى عامل زي المعلقه اللي احنا بناكل بيها الاكل. ايه تاني؟ تلاقي العيان ده يجيله التهابات متكرره في جانبي الفم، تشققات. تلاقي اللسان يلتهب ويبقى متضخم، وتلاقي فيه زي تقرحات ومؤلم، ده برضه بسبب نقص الحديد. ايه المضاعفات بقى؟ ايه المضاعفات اللي ممكن تجيلنا لو استمرت انيميا نقص الحديد لفتره طويله؟ ممكن تعمل فشل في عضله القلب، ممكن المريض ده يجيله التهابات قلنا متكرره، اي ميكروب يتجرأ عليك فيجيلك التهابات سواء كانت فيروسيه او بكتيريه. المريض ده يجيله يعمل احتقان في الزور، التهابات في مجرى البول، التهابات في الصدر متكرره، هو عنده نقص مناعه. تالت حاجه لو ست حامل ممكن يجيلها اجهاض، او لو ولدت بيبي يبقى نقصه وزنه قليل. كويس. طب ايه هي بقى اسباب نقص الحديد؟ اول حاجه ان واحد ما بياخدش حديد كفايه في الاكل. زي ايه؟ زي الناس اللي هم ظروفهم الماديه مش كويسه، ما عندوش ماديات يقدر يجيب لحمه وفراخ وبروتينات حيوانيه، ده ممكن يجيله نقص حديد. تاني حاجه الناس الكبار في السن اكلتهم بتبقى وحشه قوي وما عندهمش شهيه للاكل، ممكن يجيلهم نقص حديد. الناس اللي هم النباتيين
ما بياكلوش خالص حاجات فيها بروتينات حيوانيه زي ما هنتكلم على مصادر الحديد بعد كده، فدول ممكن يجي لهم نقص حديد. تاني حاجه ان الواحد بياخد الحديد كويس بس ما بيمتصوش، وده بسبب ايه؟ يا اما عندك مثلا اسهال مزمن زي الناس اللي عندهم حساسيه قمح، زي الناس بتوع مرضى كرونز كنا اتكلمنا عليهم قبل كده في فيديو سابق، هحط لكم الرابط بتاعه دلوقتي، زي الناس اللي عندهم فشل كلوي مزمن، زي الناس اللي بياخدوا ادويه مثبطه لحموضه المعده لفترات طويله زي مرضى ارتجاع المريء مثلا. وطبعا الحامض هنا مهم قوي لان هو بيساعد على استخلاص الحديد من الاكل ويساعد على امتصاصه. يبقى ده السبب التاني. السبب التالت ان انا يبقى عندي فقدان في الحديد. بسبب ايه بقى؟ يا اما ستات، ودي مشهوره قوي، ان هم بيجي لهم الدوره بيجي لهم بنزيف شديد، بينزفوا طول الوقت، شهر في شهر في شهر، الست دي يجي لها انيميا نقص حديد. او عندك مصدر لفقدان الحديد في الجهاز الهضمي بسبب حاجه من الاثنين، يا اما امراض يا اما ادويه. واحد بياخد اسبرين مثلا، واحد عنده مشكله في القلب بياخد اسبرين باستمرار، الاسبرين ده ممكن يعمل زي تقرحات بتعمل ايه نزيف بسيط مع الوقت تعمل له انيميا. او امراض زي ايه؟ اي التهابات في الجهاز الهضمي، اي تقرحات في الجهاز الهضمي، اي اورام في الجهاز الهضمي، اي وحمات دمويه في الجهاز الهضمي بتنزف او نزيف بسيط مع الوقت هتعمل انيميا نقص الحديد. برضه لو في نزيف في اي حته تانية زي الناس اللي عندهم نزيف في البول مثلا، واحد عنده مثلا سرطان المثانه، واحد عنده حصوات في الكلى وعنده باستمرار نزيف في البول، ده مع الوقت ممكن يعمل انيميا نقص حديد. ايه تاني؟ رابع حاجه ان هو البني ادم يكون محتاج حديد بنسبه كبيره وما بياخدوش، زي واحده حامل او بترضع ومحتاجه حديد، او الاطفال في سن النمو. كويس قوي. طيب ازاي بقى نشخص انيميا نقص الحديد او نشخص الانيميا بصفه عامه؟ اهم حاجه واول حاجه هي صوره الدم. هلاقي الهيموجلوبين قليل وهلاقي بعض الحاجات في صوره الدم بتدلني ان دي تشير الى انيميا نقص الحديد. لو انا لقيت كده بعمل حاجتين مهمين قوي: نسبه الحديد في الدم دي مهمه قوي، تاني حاجه مخزون الحديد في الجسم اللي هو اسمه الفيريتين. هل كده كفايه؟ انا شخصت خلاص ان الشخص ده عنده انيميا نقص حديد، هل كفايه اعالجه بقى؟ لا، لازم تدور على سبب الانيميا، ودي مهمه جدا، وده اللي بيفرق دكتور من دكتور. في دكتور مبتدئ يروح لواحد بصوره دم فيها انيميا نقص حديد او عنده تحليل الحديد قليل، يقوم يديله ايه راس حديد، يقول له بقى ايه كل حديد فيها حديد واتكل على الله. الراجل ده بعد كام شهر يدعي عليك، يطلع عنده سرطان او يطلع عنده قرحه او يطلع عنده حاجه وانت ما شخصتوش. فمهم قوي ان انا اعمل فحوصات عشان اشخص سبب نقص الحديد، واشهرها طبعا منظار المعده، منظار القولون، التحاليل بتاعه حساسيه القمح. مهم قوي ان انا اعمل الكلام ده عشان احاول اوصل ايه ليه الراجل ده او الست دي عندها نقص في الحديد. العلاج ايه؟ نمره 1 و2 و3 و4 لغايه 10 هو علاج سبب نقص الحديد. نمره 2 ان انا ادي العيان ده حديد. اديله ازاي؟ نمره 1 اقول له تغذيه، كل حاجات فيها حديد. زي ايه؟ اشهر حاجه ايه؟ اللحوم الحمراء، ايه الكبده، الديك الرومي، الاسماك، المحار، كل الكلام ده فيه حديد بنسبه كبيره. البقوليات واشهرها شوربه العدس، السبانخ والبروكلي، الشوكولاته السوداء اللي هي الدارك شوكليت، كوبايه الخشاف بتاعه رمضان دي بقى فيها كميه حديد ما اقولكوش. في ايه؟ في الزبادي، في في الزبيب، في البلح، في التين، في القراصية، في المشمش، كل الكلام ده الحقيقة يبقى فيه حديد بنسبة عالية. طيب ايه تاني؟ اقول له ياخد حاجات فيها فيتامين سي، لان الفيتامين سي يساعد على امتصاص الحديد. هو مثلا عصير بقى جوافة، عصير برتقال، عصير ليمون، يساعد على امتصاص الحديد. في حاجات تانية اقول له خد بالك منها، ما تاخدهاش بعد الاكل مباشرة عشان بتقلل امتصاص الحديد، ودي معروفة قوي، زي الشاي، زي القهوة، زي اللبن، زي الحاجات الخمور، زي الفيتامينات اللي فيها كالسيوم، الادويه اللي فيها كالسيوم، ده بيقلل من امتصاص الحديد. طبعا لو بني ادم محتاج ياخد حديد بالفيتامينات او بالفم،
لو انيميا بسيطة ممكن اكتفي بالحديد اللي عن طريق الفم. لو انيميا شديدة مثلا هيموجلوبين مثلا اقل من 10 يبقى لا، ده ممكن يحتاج الى حديد عن طريق الوريد. طيب هل ينفع ادي الحديد عن طريق العضل؟ غير مفضل اطلاقا. طب امتى ادي العيان حديد عن طريق الوريد؟ يا اما واحد مش مستحمل ياخد الحديد عن طريق الفم، لان طبعا الحديد عن طريق الفم بيبقى ليه شويه مشاكل، ممكن يعمل غمامان نفس، ممكن يعمل قيء، ممكن يعمل امساك، ممكن يعمل اسهال، ممكن يخلي لون البراز اسود. فده من الحاجات اللي ممكن تضايق العيان ان هو مش قادر. او انت مستعجل، عيان عايز يعمل عمليه ومستعجل، مش هيستنى عليك تديله قراص حديد، وعشان ترفع الهيموجلوبين بتاخد شهرين. ودي مهمه جدا، انت تبقى فاهم. انت لما تدي عن قراص حديد النهارده انت مش مستني ان الهيموجلوبين يرتفع بعد اسبوعين، لا، هيقعد شهرين عشان صوره الدم تتعدل. وبعد ما صوره الدم تتعدل كمل 4 شهور كمان عشان مخزون الحديد في الجسم يرتفع، والفيريتين يبقى اكتر من كام؟ اكتر من 100. عشان كده لما تعالج واحد عنده انيميا نقص حديد بالاقراص هتعالجه تقريبا 6 شهور. او لو واحد مستعجل، واحد هيعمل عمليه ومستعجل وما عندوش وقت ياخد اقراص، هتديله ايه؟ الحديد بالايه؟ بالوريد. الحديد بالوريد يرفع بعد قد ايه الهيموجلوبين؟ بعد اسبوعين. طيب يتاخد فين؟ في البيت؟ لا، لازم في مركز طبي، وحد يكون قاعد بيفهم وعارف ان الحديد ده ممكن يعمل حساسيه، يكون جاهز لادويه الحساسيه دي يديها لك في اي وقت. اتمنى يا جماعه يكون الفيديو ده عجبكم. طبعا لو عجبكم طبعا بتشاروه مع اصدقائكم، تعملوا لايك، وطبعا ما تنسوش المدونه. انا الفتره الاخرانيه اشتغلت على المدونه شغل جامد جدا، ونزلت موضوعات مش هتلاقوا لها فيديوهات. فاللي متصور ان هو خلاص شاف قناه اليوتيوب هو شاف كل حاجه، لا، هيلاقي انا الفتره اللي فاتت نزلت موضوعات على المدونه مش موجود لها فيديوهات، ما عملتش عليها فيديوهات. ولسه طبعا ما اشتركش في القناه، هيشترك في القناه ويفعل زر الجرس. اشوفكم في حلقه قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله.